Parce que نعيط لها حبيبه parce que شغل صاحبتي ماشي ماما. والله شغل نحكي لها كلش، وين نروح نروحو كيف كيف، tout le temps معاها. ولات اختي يعيطوا لها حبيبه، ما يعيطولهاش ماني ولا. يا عمري، merci beaucoup ma chérie، moi aussi je t'aime beaucoup، merci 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 merci. يا عمري بصحتكم. خوتي انا تشهيت طعام، نط ميتة على الطعام، ما نضناش بكري ما طيبناش يا يما. ما ندير لهم والو حبيبتي. خرجت la famille تاع ماما، خرجت la famille ابراهيمي، طالعين خدودهم هكا، surtout كي يضحكوا. خرجت الحبيبة يعني. يا امور شباب راسي واللي عذاب، نبغيك عمري، الغلطة في جوج درناها، ما يدخلش في النار يصادنا، نبغيك شيري.